انطلق حزب التحرير الإسلامي على يد تقي الدين النبهاني من قضاء صفد، يطالب الحزب بإقامة الخلافة ويستهدف في دعوته القادة والمؤثرين من الدول العربية والإسلامية. أمير الحزب الحالي عطاء أبو الرشدة. في خمسينيات القرن الماضي بدأ فلسطينيو الخارج بالانضمام للأحزاب الثورية العربية علها تعينهم على تحرير أرضهم وعودتهم إليها، فمن كان في سوريا انضم لحزب البعث ولحركة القوميين العرب، أما من كانوا في مصر فانضم كثير منهم لجماعة الإخوان المسلمين التي كانت الأكثر شعبية في جنوب فلسطين بسبب مشاركتها المؤثرة في حرب النكبة، حيث قدر عدد عناصرها ب1000 عنصر موزعين على 11 مجموعة في قطاع غزة عام 1954. في تلك السنة شكل الإخوان مجموعات عسكرية سرية بينها شباب الثأر، والتي كان من أعضائها صلاح خلف أبو إياد، وكتيبة الحق التي انتسب إليها خليل الوزير أبو جهاد. نفذت هذه المجموعات العديد من العمليات العسكرية ضد الاحتلال، واستمر نشاطها حتى عام 1956، حيث تمكنت قوات الاحتلال من القضاء على العمل الفدائي في قطاع غزة أثناء التقدم لاجتياح مصر في حرب العدوان الثلاثي. بعد الضربات التي تلقتها جماعة الإخوان من جمال عبد الناصر والصهاينة في فترة الخمسينات، قرروا إيقاف العمل الفدائي، فانشق عنهم أبو عمار وصلاح خلف وخليل الوزير، وأسسوا حركة فتح في شهر أكتوبر من عام 1957، لكنها لم تمارس العمل العسكري حتى بداية العام 1965. في 6 مايو 1958 تأسست الجبهة الشعبية العربية، وهي منظمة سياسية لفلسطيني الداخل بالتحالف مع الحزب الشيوعي الإسرائيلي. في شهر إبريل من العام 1959 أسس المنشقون عن الجبهة الشعبية العربية بقيادة منصور كردوش وحبيب قهوجي حركة الأرض، التي تطالب بحقوق الفلسطينيين في الداخل. اعتبرتها سلطات الاحتلال منظمة خطرة فجمدت نشاطاتها ولاحقت أعضائها. أسس أحمد جبريل وهو ضابط فلسطيني في الجيش السوري جبهة التحرير الفلسطينية. شكلت منظمة التحرير الفلسطينية بواسطة أحمد الشقيري، وتقرر تأسيس جيش التحرير الوطني الفلسطيني. أقيمت معسكرات تدريب لهذا الجيش، وبدأ الفلسطينيون الالتحاق به. حصلت مشاكل مع النظام المصري لأن الشقيري تفاوض مع الصين لشراء أسلحة الجيش دون الرجوع إلى عبد الناصر الذي أراد الاستحواذ على الجيش، فاشترط أن يكون قائده من الجنرالات المصريين، يعني رغبة النظام الرسمي العربي في تحجيم الدور العسكري الفلسطيني كي لا يكون لهم أثر حاسم في المعارك القادمة. في منتصف ديسمبر من العام 1967 اندمجت جبهة التحرير الفلسطينية مع منظمتي شباب الثأر وأبطال العودة لتشكيل الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين بزعامة جورج حبش. انشق عنها أحمد جبريل في أكتوبر عام 1968 في تنظيم سماه الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين القيادة العامة. أسست جبهة النضال الشعبي على يد صبحي غوشة، واتخذت أسلوب النضال السلمي وسيلة لمقاومة الاحتلال حتى امتلكت السلاح، فنفذت عمليتها الأولى بعد 6 شهور. قامت طلائع حرب التحرير الشعبية قوات الصاعقة، وهي الفرع الفلسطيني لحزب البعث السوري، وانضمت لها منظمتان فدائيتان وهما قوات الجليل الشعبية وجبهة التحرير الشعبية. تأسست جبهة التحرير العربية ونفذت عمليتها الأولى ضد الكيان بعد 4 شهور. 22 فبراير 1969 أسست الجبهة الديمقراطية لتحرير فلسطين، وهي انشقاق عن الجبهة الشعبية ويرأسها نائف حواتمة. أسس الشيخ عبد الله درويش الحركة الإسلامية في فلسطين، وهي منظمة إسلامية تنشط في الداخل المحتل. انقسمت عام 1996 إلى جناح شمالي يقوده الشيخان رائد صلاح وكمال الخطيب، وجناح جنوبي بقيادة إبراهيم منصور ومنصور عباس. أسس توفيق كيوان حركة أبناء البلد، والتي يقودها حاليا رجاء إغباري. انشق صبر البنا أبو نضال عن حركة فتح، وأطلق على تنظيمه اسم فتح المجلس الثوري، وهو ذراع للمخابرات العراقية لتنفيذ عملياتها القذرة. قتل أبو نضال عام 2002 في بغداد. ظهرت الجبهة الديمقراطية للسلام والمساواة، وهي منظمة سياسية أسسها فلسطينيو الداخل للمطالبة بحقوقهم، ويتزعمها أيمن عودي. ظهر حزب الشعب الفلسطيني بقيادة بشير البرغوثي، وهو امتداد للحزب الشيوعي الفلسطيني، يقوده حاليا بسام الصالحي. انشق نمر صالح أبو صالح عن حركة فتح، وأسس فتح الانتفاضة التي تنشط في لبنان وسوريا. اندمجت سرايا الجهاد الإسلامي، والتي تعرف اختصارا بسجا، وهي مجموعة مسلحة منشقة عن حركة فتح تتكون من أفراد الكتيبة الطلابية، ويقودها محمد بحيص ومحمد التميمي.
اندمجت مع جماعة الجهاد الإسلامي التي يقودها إبراهيم سربل والحركة الإسلامية التي يقودها فتحي الشقاقي، وذلك أواخر العام 1983، وسمي التنظيم الجديد حركة الجهاد الإسلامي في فلسطين. يشغل زياد النخالة حاليا منصب أمينه العام. أسست القائمة التقدمية للسلام في الداخل المحتل بالتحالف بين الحركة الوطنية التقدمية وحزب البديل، يقودها حاليا محمد معياري. انطلقت حركة المقاومة الإسلامية حماس في 14 ديسمبر 1987 وتزعمها الشيخ الشهيد أحمد ياسين، أما رئيسها الحالي فهو إسماعيل هنية. أسس فلسطينيو الداخل المحتل الحزب الديمقراطي العربي ويرأسه عبد الوهاب دراوشي. أسس ياسر عبد ربه الاتحاد الديمقراطي الفلسطيني فدا قبل استقالته من الحزب، كما فعل مع معظم الأحزاب الشيوعية التي شارك في تأسيسها وكان أول المنشقين عنها. تأسس التجمع الوطني الديمقراطي باتحاد عدة أحزاب وحركات لفلسطيني الداخل، من قياداته عزمي بشارة وسامي أبو شحادة وحنين الزعبي وجمال زحالقة. أسس الدكتور أحمد الطيب الحركة العربية للتغيير. أسس بعض المنشقين عن حركة فتح بقيادة جمال أبو سمهدان منظمة مسلحة سميت لجان المقاومة الشعبية. شكل عمر أبو شريعة حركة المجاهدين الفلسطينيين وهي انشقاق عن حركة فتح. تأسست المبادرة الوطنية الفلسطينية بزعامة مصطفى البرغوثي وهي حركة سياسية اجتماعية لا تتبنى الكفاح المسلح. انشقت مجموعة عن حركة فتح بقيادة يوسف العبسي سميت فتح الإسلام. انشق خالد أبو هلال عن حركة فتح وأسس فتح الياسر التي غير اسمها لاحقا لحركة الأحرار.